عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية، ودي حلقة رقم 595، والكتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. ونتعرض في حلقتين لعذاب استمر 7 سنوات بمصر في العصر الفاطمي، ما يعرف بالشدة المستنصرية. مجاعة استمرت من 457 إلى 464، 7 سنوات، 7 سنوات عجاف الشدة المستنصرية. حين جاع الخليفة المستنصر وجاع المصريون 7 سنوات. هذه الحلقة الأولى. الخليفة الفاطمي المستنصر بالله هو أطول حاكم في تاريخ المحمديين، يعني حكم أكثر من 60 سنة. شاد بنفسه جنوده يسلبون كنوزه ويذلونه إذلالا، جنوده هو. وشاد عصره أقسى وأطول مجاعة ضربت مصر، كان هو السبب الأكبر فيها بضعفه وفشله وعجزه عن كبح جماح جنوده. بدأت المجاعة بنقصان معتاد للنيل. خلي بالك، يعني الخلفاء دول سواء فاطميين أو أمويين أو عباسيين أو يعني سلاطين مماليك، هو منظور البلد إن هي رعية. الراعي العادي بيهتم بالخرفان بتوعه، بيوكلهم عشان خاطر بيكسب منهم. دول لا يهتمون بالتنمية. يعني بلد زي مصر مثلا، النيل بيزداد فيها بيعمل مشكلة، بيتناقص فيها بيعمل مشكلة، المفروض يكون في استعداد لهذا، لكنهم لم يقوموا بعمل أي استعداد لهذا. في عصر الفراعنة كان في استعدادات وما كانش تحدث فيه مجاعة، وبدليل حتى ان هو في قصة يوسف، في سورة يوسف، ان هو 7 سنين مجاعة وتولى يوسف وضبط الأمور. ليه؟ لأن في سيستم موجود، ويوسف عليه السلام شغل السيستم ده وأنقذ المنطقة كلها من مجاعة. لكن هنا بقى الخلفاء الفاسقين، أو لكن الخلفاء الفاسقين هم نظرهم أن ده يأكلوا الناس دون أن يهتموا بتنمية الثروة أو الموارد، دون أن يهتموا بموضوع الصرف، بموضوع الري، بموضوع الكباري، بموضوع الترع. أي كانوا لا يقومون بعمل إيجابي في يعني التنمية، بل على العكس كانوا يقومون بعمل سلبي اللي هو الفساد والسلب والنهب إلى آخره. بنقول أن الخليفة الفاطمي ده بالذات كان بقى جنوده اختلفوا مع بعضهم، جنود البيض ضد جنود السود، ووصل اختلافهم واقتتالهم إلى الريف، فمنعوا الفلاحين من الزرع، وكان واكب هذا طبعا حدوث بقى نقصان النيل، فتعرضت مصر إلى مجاعة واستمرت. المجاعة تحولت إلى وباء بسبب كثرة الجثث، ومات ما لا يحصى من المصريين، وتعرض المستنصر نفسه للجوع، وأرسل أولاده وبناته خارج مصر. هذا هو ملخص الشدة العظمى في عهد الخليفة المستنصر، والمرتبطة باسمه يقول لك الشدة المستنصرية. نعطي بعض التفصيلات. أول حاجة ابن كثير بيقول إيه في تاريخ البداية والنهاية الجزء 12 122، يقول: كان غلاء شديد بمصر فأكلوا الجيف والميتات والكلاب، فكان يباع الكلب ب5 دنانير، وماتت الفيلة فأكلت ميتاتها، وأفنيت الدواب، فلم يبقى لصاحب مصر سوى 3 أفراس، اللي هو الخليفة يعني، بعد أن كان له العدد الكثير من الخيل والدواب. ونزل الوزير يوما عن بغلته فغفل الغلام عنها لضعفه من الجوع، فأخذها 3 نفر فذبحوها وأكلوها، يعني أكلوا البغلة بتاعت الوزير. فأخذوا صلبوهم، فما أصبحوا إلا وعظامهم بادية، وقد أخذ الناس لحومهم فأكلوها. وظهر على رجل يقتل الصبيان والنساء ويدفن رؤوسهم وأطرافهم،
ويبيع لحومهم، فقتل وأكل لحمه. وكانت الأعراب يقدمون بالطعام يبيعونه في ظاهر البلد، لا يتجاسرون على دخولها ليلا لئلا يخطف وينهب. وكان لا يجسر أحد أن يدفن ميته نهارا، وإنما يدفنه ليلا خفية حتى لا ينبش فيؤكل، اللي هو جثة الميت يعني. ده طبعا لو حد عمل فيلم على كده مش هيصدقه. المقريزي بقى له كتاب اسمه تعاظل الحنفاء بأخبار الأئمة الفاطميين الخلفاء، وتعرض لهذا نقلا طبعا عن المؤرخين الذين عاصروا هذا، منهم المسبحي إلى آخره. المهم عن ارتباط بداية المجاعة بنهب جواهر المستنصر. المستنصر كان عنده جواهر، يقول في أحداث عام 460. احنا طبعا بنستعرض الموضوع من الأول من البداية يعني. فأحداث عام 460 يقول: واشتد الغلاء بمصر وقلت الأقوات في الأعمال وعظم الفساد والضرر وكثر الجوع حتى أكل الناس الجياف والميتات. هذا عن الجوع. ويقول بعدها عن انهيار الأمن، ووقفوا في الطرقات يخطفون من يمر من الناس فيسلبونه، وما عليه مع نزل بالناس من الحروب والفتن التي هلك فيها من الخلق ما لا يحصيهم إلا خالقه. إذا كان في جوع وكان في انهيار أمني. وبعدين تأثير هذا على ما اشتراه التجار من منهوبات القصر الفاطمي. طبعا القصر الفاطمي نهب وعرض للبيع والتجار بيشتروه. ويقول لك: وخاف الناس من النهب فعاد التجار لما ابتاعوه من المخرج يحرقونه بالنار. طبعا بيسرقوا الأثاث والأمتعة وفيها ذهب، فيحرقوا الحاجات ديت ويبقى الذهب، ياخدوا الذهب. فليخلص لهم ما فيه من الذهب والفضة، فحرقوا من الثياب المنسوجة بالذهب والأمتعة من الستور والكلل والفرش والمظال والمنود والعمارات الأخ ومن السرور الذهب والفضة والآلات والآلات المجرأة بالميناء والمرصعة بالجوهر، شيء لا يمكن وصفه مما عمل في دول الإسلام وغيرها. الجماعة الفاطميين كانوا أغنياء جدا طبعا، مال سحت، وده كله جدد بقى في المجاعة دي. واهم شيء بقى التحف والحاجات دي كلها، اهم شيء ان هم يحرقوها عشان ياخدوا منها الجواهر وياخدوا منها الذهب والفضه. واستمر الربط بين الانهيار الامني الذي سبب فيه العسكر في احداث العام التالي سنه 460، يقول: وفيها عظم الغلاء بمصر وشد جوع الناس لقله الاقوات في الاعمال وكثره الفساد. وعن الجرائم المتصله بالجوع يقول: واكل الناس الجيفه والميتات ووقفوا في الطرقات فقتلوا من ظفروا به، يقتلوه ويأكلوه. وعن غير الآثار قال: وبيعت البيضة من بيض الدجاج ب10 قراريط من الأرض. وبلغت رواية الماء دينارا، يعني عشان تشرب كده وتروي نفسك دي دينار. وبيع دار ثمنها 900 دينار ب90 دينارا. واللي اشتراها اشترى بها كيس دقيق. ومع عن الغلاء والانهيار الامني قال: وعم مع الغلاء وباء شديد، وشمل الخوف من العسكر وفساد العبيد. العسكر اللي هم الجنود بتوع الدولة الفاطمية، والعبيد اللي هم الحرس الجمهوري بتاع الخليفة. فانقطعت الطرقات برا وبحرا إلا بالخفارة الكبيرة مع ركوب الغرر. يعني الخفارة لما تدفع فلوس شاطر تؤمن وانت ماشي، وبين برضه ما تضمنش، ممكن يضحكوا عليك مع ركوب الغرر. بيقول لك: وبيع رغيف من الخبز زينته رطل في زقاق القناديل كما تباع التحف والطرائف في النداء. يعني الرغيف بيتباع زي ما يكون بيتباع تحفة. فبلغ 14 درهما، وبيع إرداب قمح ب80 دينارا، ثم عدم ذلك كله وأكلت الكلاب والقطط، فبيع كلب ليؤكل ب5 دنانير. وأبيعت حارة بمصر بطبق خبز حسابا عن كل دار رغيف، فعرفت تلك الحارة بعد ذلك بحارة طبق، يعني حارة كاملة اتباعت بطبق، بعد كده سموها حارة طبق. وما زالت تعرف ذلك حتى دثرت فيما دثر من قطط مصر. ويقول لك: وأكل الناس نحاتة النخل، يعني جذور النخل كلوها.
وعن أكل الناس بعضهم بعضا قال: ثم تزاد الحال حتى أكل الناس بعضهم بعضا، وكان بمصر طوائف من أهل الفساد قد سكنوا بيوتا قصيرة السقوف قريبة ممن يسعى في الطرقات، فعدوا سلبا وخطاطيف، فإذا مر بهم أحد شالوه في أقرب وقت، ثم ضربوه بالأخشاب وشرحوا لحمه وأكلوه. ويروي المقريزي هذه الحكاية المرعبة. قال الشريف أبو عبد الله محمد الجواني في كتاب النقط: حدثني بعض نسائنا الصالحات قالت: كانت لنا من جارات امرأة ترينا أفخاذها وفيها كالحفر، فتقول: أنا ممن خطفني أكلة الناس في الشدة إلى الشدة العظمى، فأخذني إنسان وكنت ذات جسم وسمن، كانت سمينة يعني، فأدخلني بيتا فيه سكاكين وآثار الدماء وزفرة القتيل، فأضجعني على وجهي وربط في يدي ورجلي سلبا إلى أوتاد حديدة عريانة، يعني عراها وصلبها على ثم شرح من أفغازي وأنا أستغيث ولا أحد يجيبني، ثم أضرم الفحم يعني ولع النار وسوى من لحمي وأكل أكلا كثيرا، ثم سكر حتى وقع على جانبيه لا يعرف أين هو، فأخذت في الحركة لأن تخلى أحد الأوتاد وعان الله على الخلاص، وخلصت وحللت الرباط وأخذت خروخا من داري ولففت بها أفخاذي وزحفت إلى باب الدار وخرجت أزحف إلى أن وقعت إلى الناس، فحملت إلى بيتي وعرفتهم بموضعه، فمضوا إلى الوالي فكبس يعني اعتقلوه. يعني ده فامباير دي والله يعني. التاريخ ده حد يعرفه؟ هذا هو العذاب الجزئي. اهلا وسهلا بكم احبتي ونرجوكم العزاء القراني وفي قناه اهل القران في مواقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.